اديكوا شايفين كصامي اهو، اديكوا شايفين كصامي اهو، صح؟ اديكوا شايفين كصامي اهو، اديني كصامي اقعد قدام منكم اهو، في حاجه؟ شايفيني اهو، شايفين كصامي اهو، ما خلاص حكايه الكصاميات اللي نازله على كصامك دي، شايفيني يعني بقى انا مش جعان؟ انا جعان، انا ايه وبالليل اهي الدنيا مظلمه جعان، ودي علبه ايه؟ علبه الزبادي بالمشمش، واخد بالك انت ازاي؟ زبادي في المشمش وربنا، لا قصدي بالمشمش يا جماعه، ربنا يديكوا، ربنا يديكوا، ربنا يديكوا، وياخدكوا خدوه العزيز المقتدر، وياخدكوا خدوه العزيز المقتدر يا رب، وما اشوفكمش خالص، وربنا علبه زبادي ده اهي بقى لها قد ايه في الثلاجه دي؟ بقى لها قد ايه؟ 3 ايام، واخد بالك؟ اليوم الاولاني خدت شويه، اليوم الثاني، اليوم الثالث، النهارده اليوم الثالث اهو، ببدا بقى ايه؟ العلبه بتاعتي حلو في السليم. لحظه شويه يا جماعه، العشاء بتاعي يعني هو دوت العشاء بتاعي، هتقعد كده في الثلاجه اسبوع، يعني مده صلاحيتها 10 ايام، فانا اسبوع 6 ايام علبه زبادي، يعني هتكلفني حاجه دوت عشايه، هو ده عشاك، والمعدتك يبقى كده ايه؟ يبقى انت كويس، يبقى انا كده عملت فيك نصيحه جميله جدا عشان انا بحبك مش اكتر، شفت ازاي؟ وهتديك طاقه وتديك كل حاجه. اروح اشيلها بقى لان انا كده معلقتين وخلاص، والله اقسم بعزه الله وجلال. لحظه شويه نتمشى. يا جماعه، يا جماعه ارجوكم حاولوا تفهموني، حاولوا تفهموني يا جماعه، جسم الانسان دوت لازم تعمل له صيانه، تعمل له صيانه، تيجي بقى بالليل واخد بالك تقوم جاي مريح بقى، مريحه عشان تدي له فتره ايه؟ انه يستعيد نشاطه ويبدا ايه؟ يقوم جاي مريح وتقوم جاي نايم وتحلم احلام جميله، واخد بالك؟ وتشد البانجو اهو موجود اهو. لحظه شويه، سندكم ايه؟ الغبره. وادي كوبايه الشاي اهي، شاي ميه سخنه، ميه سخنه، واقعد بقى ازود بقى الميه السخنه، وقاعد انا على الفوسفوس وموريش حاجه، عمال اتكلم مع اصحابي وعمال اقول لهم صح. يبقى انت وفرت اهم حاجه وحافظت على صحتك، وفرت دي حاجه مهمه، واللي اهم حاجه انك حافظت على صحتك، واخد بالك؟ تيجي بالليل معلقتين زبادي حلوه للجسم للمعده، بيعمل تليس لعمليه المعده، واخد بالك انت ازاي؟ تبقى مريحه، تنبأ ملهاش مشاكل. انما تحط صلصات وبتاع ومخلل وبتاع ومش عارف ايه وبتاع، ما لازم يجي لك قرحه في المعده، واخد بالك؟ وامراض المعده كتير يا جماعه، امراض المعده كتير. ها لازم تريحها اهي، انا مريحها على الاخر، انا مريحها على الاخر يا جماعه، صح؟ يبقى احنا النهارده اتكلمنا، هنتكلم النهارده يا جماعه ازاي احنا نتحكم في غريزه الاكل. احنا اتكلمنا في غريزه الجنس الحلقه اللي فاتت، الحلقه اللي عملتها لكم قبل كده.